يا شيخ، ماذا على الشيخ الكبير والمريض الذي في فراشه والذي له 5 رمضانات لم يصم، وفيه هذا المرض الذي لا يرجى برؤه؟ الشيخ الكبير الذي لا يستطيع الصيام لا أداء ولا قضاء لكبره، هذا يطعم عن كل يوم مسكينا. وكذلك المريض المزمن، المرض المزمن الذي لا يرجى له شفاء، فإنه أيضا يطعم عن كل يوم مسكينا بمقدار 1.5 كيلو عن كل يوم. قوله سبحانه: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. الذين يطيقونه يعني لا يستطيعون الصيام لا حاضرا ولا مستقبلا، عليهم فدية. نعم. إجابات المختصرة لمعالي الشيخ صالح بن فوزان الفوزان.